بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وأزواجه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيت مال استماع سلام ربي فلون غير خلام نضل بربي تبارك وتعالى أداغي دمير بحنغو مباركيات يسر كل الأمور، يفرج الكروب، يغفر الذنوب، يستر العيوب يا أرحم الراحمين رب العالمين. إذ ياما يتما نسول في الوالدين، نسول إزد حق الوالدين إزد حق الوالدين يسكت ربي تبارك وتعالى ديال الحق، يقات ربي تبارك وتعالى ديال الحق إيجان عظيم. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم العقوق نسن ده أكبر الكبائر، زوج الشرك بالله سبحانه وتعالى. أشكو أنه يسنس حق الوالدين نس، أنه يسنس حق سيدي ربي نس. أشكو سيدي ربي تبارك وتعالى غير لسنا نتان يخلق بنادم الوالدين كيجان السبب لوجود غيان أفي قرن ربي تبارك وتعالى، أفي سمون ربي طاعة سيدي ربي تبارك وتعالى، طاعة الوالدين. غصد يتما رديو نسولغ فيها المثل ديال الأعداد ميدن وتفهم ديال الأعداد ميدن روك سني سلا مستيان إيجاد يتما المثل العقوق ندريد، العقوق الأولاد يا الأعداد ورجيك حقا ناس يسفل، يا الأعداد روك يسن يسيمي كنا يجي معصي متروانس هنا يتماغيك اللي لا يمعصي الوالدين هاني لا داغ يمعصي متروانس. ردنا ويا الحديث باش دور مطولة يتما دي ستمر. ردنا ويا الحديث يوقع يعني يد الواقعة توقع الزمن سيدنا عمر يشكن سيسيا ورياز إن يا أمير المؤمنين إن ابني قد عقني، إن سهنيوي إيجاي معصي عصي أنه لا يطيع يغسني غيكا يسكر غيكا أنه لو كي تحترم. أو سيدنا عمر ورجي غدبغي كان اللي غدبغا الصن أي اللي غزرانا يمدوكي هنا دي توكين غوال نسي ربي السلام أشكو سميت أشكو يسن يز العقوق الوالدين يتما أن كليا السبب اللي بلا أسني تمنع ربي تبارك وتعالى أنظار الدريوكز أسد كلي يتسبب ربي تبارك وتعالى بنادم في المشاكل. هن عقوق الوالدين كليا المشاكل الدنيا تلاوي اللي خلف غاينا فاسغليدا من غي كان طيراس الناس عليا بالولد الناس اواتيد المسخوط انا الزرقاء مال 60 وهيمس اول اللي بيدوا الدريان اللي قدام سيدنا عمر. وسيدنا عمر هاتي كل تيكسود الجن ولا الانس اللي سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم ما سلك عمر فجا الا وسلك الشيطان فجا غير فجك يا عمر. الناس اواتيد الدريان بيدوا كانوا قدام نساو راك يكسود بزاف ارتعجب انك واحد الناس اللي مع خلقت ابي الناس علاش تعصيتي بايك وراك تحترمتي بايك ولك دا سكرتني. هو سيدنا عمر ولد صغير يعني راه يخالف رتي في الضوء. الناس يا امير المؤمنين، الناس والدريان يا امير المؤمنين، الناس هادي با هاتي انت نادي زواري عصان الناس سميت. الناس اولا كرات المسائل كرات وانا اغما يوفان اي يونس لنجيس كرتاني دغاريات اي الساني الزي معصي انت الوان سيجا نضرب ربي تبارك وتعالى اي حد الباس نضرب ربي تبارك وتعالى هذا غي يدوي لي بحال الوالدين نسلو لا اختار وانسن وانيت يوفان ورجس لان الحمد لله يحمد ربي استمر في كان. الناس ماذا كيسكت؟ الناس اولا تزوج امي وهي مجوسيه، ثانيا سماني جعلا، ثالثا لم يحفظني ولو آية من كتاب الله. الناس هن الأمير هن يا أمير المؤمنين هن إتهلنا هي المجوسية. المجوس وين يتعبدنا يزقرن اللي كرا يتعبد العفيد كرا يتعبد المهم ولا تعبدنا ربي المشركين بالله سبحانه وتعالى يتهلنا ولدية مسلم تسنات يسمي الجعلية يقليز غايلين توني ضد الخلا تيسكرات الخنفسة تيسكرات أنه لم يحفظ أريد يسعلم حتى كلا يميك القرآن غيرنا فايتما يخص بنادم أي السنة القضية أي السنة الوقت اللي يتاهل كرا تمغارتو لي صحن سنتي سيواني مع سين تنوانس. علاش؟ الكلام هذا يطول بزاف ولكن نختصر يختينا ربي تبارك وتعالى. أي السنة بنادم يتاهل كرا تمغارتو لي صحن ولي كانت مؤمن
وراد سي ربو تروانس إسيا إمعصي نتروانس أشكو سميت أشكو تمغار تيتما أي تربون تمغار تيجي يطلم الدرس اللي دي تحين تروى الأم مدرسة إذا أعددت شعبا طيبا أعراقي أشكو رجاز مسكين هاتيني فوق ما غيتخدم أرني كي تمرات تقال كرا يخدم غلبني كرا يخدم غزليج كرا يخدم ختصباغ كرا يفتا ما غيتليس الناس المهم ورتني ديال مساكن ولكن ما دارت لي نتلوى ما دارت ياور نتلوى ارت ياور داري ناتسن غاين في خصا اي السنه بنادم يحقق يعلم يغدي ربي تاع لي كرانياتي صلحن هان هذا الصح نتلوانس يغدي ربي تاع لي كرانياتي فسدن هان هذا فسدن تلوانس شكون انت ترتني ربو يغنور لي التاريخ نغايت مارني ناف انه يلا عدد العالم يلا عدد ولو كيزرع حتى يباس ورتو كيسن ولكن ما تربان تربات الناس أنتلا الإمام مالك رحمه الله وريلا ما تريسن الإمام المذهب نغيا أنت نصدق داخلا أنا هو كيسن مسكين يباس أرتيني شهرين اللي متي باس نغداك ورتيسن مهم وراك فلاس عقل ولكن ما ترباني الناس إلك مو كان 5 سنين زرت ماذا السكن إلك مو كان 5 سنين تا سيتيد السلساسية يا القميص يجانو مليل السلساسية الطرزات ياتو مليل طمزني تفوسنس تاويتي داريا الشيخ نسا أول شيوخه يا اسمس ربيعة الرأي تاويتي دارس شكمتي إنه كان الناس وايوي خذ من أدبه قبل علمه الناس تعلم زوار لدى بن الشيخ هادني قبل ورثة تعلمت العلم نس اش كدي زيت ما نزلتي مغالي مساكن يا العداد لا انت مغالي نصحنا انت الصرب ربي هذا انت جاز ربي تبارك وتعالى يا العمل اللي ستقوم تهنوا ليلا وريلا اتي ولكن يا الاعداد غير المجتمعات لا حول ولا قوه الا بالله ما تختن جودي السكرن يويس الناس سير تعلم غلا بني كرانيان اشكيد سير تقرا القران سير دار الطرب المسجد هذاك مليان سنه تقولي سير صغير اشكيد صغير جاور غير ما تختن غيلاد يتبدا المجهودات هذه ادروس اش كدد خزم الامام احمد حتى ثاني الامام احمد الفقيه المحدث ان ورا نبدل غير ذكر الحديث 40,000 حديث الا نغلب مسند نص يولف يا الكتاب اجماع يسال احاديث الرسول صلى الله عليه وسلم وهذه مشكله اي حديثات نذكر رتين دافتين ليس الفقه انت ناس مزنا غير المشرق ما تيربان انه راك دي عقل حتى انت باس الناس التربان ارتحكوا العلماء قبل الفجر الساعه ارتي دي تسمى تاي الناس ما تايوي تاويت الناس سير مسجده جاويس انت لو كان تستكمل من المسجده توري ديت ما غادا كان الناس ما غادا تزل حتى انت الناس جاور اركي تزول تحضرت المجلس العلماء اللي دي التشكال باش تعلم ميدن يلا أدى غنزر غير أيد ما تيم غاري ناد المجتمع النض يسجد لك راني أردي تمتين تدنيت قليل أردي تمتين تتبع داس الفجر عاد ذيك تسمتي تلوا عاد داس النو دار تقرات عاد غير دايت من ضرب ربي السامد إخيا هاتي فتا دري مسكينة يقرأ تلاقي صربا يختي يوت الطلب نغد يختيوت المعلم اللي دار يقرأ نغد نكر القندريزة سجل بن دنيت سجل بن كل الوقت اشكون سميت اشكون هذاك سيدي هاتي يوتي الطالب ليس يد لي كرا القران بلا قراي هاتي سيدنا جبريل اللي غادي يجوز في الرسول صلى الله عليه وسلم الناس يقرا وريس مسكين ما راغب الناس يقرا الناس ما انا بقاري انك الرسول صلى الله عليه وسلم فاخذني فغطني حتى بلغ مني الجهل يزيرت مزيان باش هذا سي ملي يزد القران انا اختار غير تزيار ان وري يرحم ربي الشيوخ اللي يكون لي الصغران المسلم ولا ولا غير الصغران كنينين كرات ولا سيسكري كان ارتي تزيار الملكيه ارتي تزيار اركي صافي داكوكني يغزيسن اركي تزيار مزيان باش يسن غير يشكد ياني غديات غيلاد وري الزار حتى التنياوي يزياد لي اي صبر هذا سنيوت الطالب نغد المعلم يزياد لي اي صبر باش تني دي سماتي قبل الفجر يزياد لي اتني التاوي باش تعلمني ميك باش ربي تبارك وتعالى تولي حسبك يوم القيامه باش هذا سكين الخير الدنيا تلا وين الخير غيرنا يتما وغيرهم كثير ابن حجر العسقلاني واللي يشرح صحيح البخاري نيت سغيونس الامام الشافعي رحمه الله اتي نغاول كلامي طول نضرب ربي دا غير طول الله عمرك كل نساو الفلاس يا نسيان
وكان القصه الامام الشافعي ان شاء الله نبدا هذا وتشعاود غتشوف لا تقيس العباره بزاف زي الناس مسكينه من صغ مكه افضل لبقاع مكه باش تتاوي كيتعلم اللغه العربيه الشعر قبيله هذيل زنزاتي من في خير البقاع عند الله سبحانه وتعالى باش تربيويس يعني ما تختار يزرن يسكر كان المجتمع اللي غنلا يتما غيان افد السن بنادم يغديو ربوريت عليك انت مغارت اصلاح هان اريد تكاغي مع صان تالوانس نضرب ربي تبارك وتعالى كل نجا اي مسلم اشكون حتى تيتربون غير كليسنا مزيان الناس ثم تزوج امي وهي مجوسيه شكون هذا السطر في تلوى ثم سماني جعلان ما تيجان يجلجز زوني غادا قراتي ويك ويجلجز وتيجلجز يعني وريجا غادي يسم واغردا ويقجدر لا حول ولا قوه الا بالله غاينا في خصه بنادم يسن يزدا يسم نس هن ارسيتي غرا بنادم اسكاو القيامه ارسيتي سيدي ربي تبارك وتعالى يا فلان ابن فلان غاينا في خصه يحسن بنادم يعني يسقدا يجمل يسمن انت الوانس إن الرسول صلى الله عليه وسلم إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فحسنوا أسماءكم وأسماء أبنائكم سكاد دايات يسمون نند يسمون تروان نشكو هاتو ريع على سكيون القيامة دايتنا وايجي يزيوي سوغردا هاتي غايدور تيجا هاتي لحلو قد إلا بالله مريس لا غايا إخصى أدنان محمد بن عبد الله محمد بن الحسن إبراهيم بن علي يعني كرا يسمون يعلن يفولكين اللي يحب ربي تبارك وتعالى لا خيار يسمون المتن كل كان زد عبد الله عبد الرحيم عبد الرحمن كرا احمد محمد كرا الحسن كرا اللي غلا مبارك كرا اللي غلا اسم يفولكين الا يس كرا الفعل يعدل يوا سنفتسيات المناسبات نقدر ينصيد او سلا الدغ يا العجب انا ولا الدرغ 2000 زد 2009 غي كان نفتا ادي داسك يسكر السباع او الناس الى ينطلب يسكر الدرس كاد الناس ما يسمى ما بعد تولد سيدي الناس ودي تفرخت الناس ما داس اسم الناس كان جولي جاولا جولي كاولا كرا زود كانوا خلاص سرسل عقل بزاف ني غاسودي صور ني كاين ناس ما كان زعما المعنى اسمها ني كاين زعما السيد هاتي غرا زعما يا مثقف غير لسان الدين ياك يغرا الناس ودي ما كان المعنى زعما اسمها انك ود الله مش صغر غير تم غارتين وهاتي التبعيه للمسلسل ايميل تعجبتي مغارتان اللي غير يمثلني الدور هانتنا يا ودوني لا غير تنسمي لي او يسقى غير هذا الحد يعني نسيدي يسمون نكرا اللي كل سوال والو ارتن تسميت الوان اللي سرد سنقرن ميدن اللي سرد غير باسكي يوم القيامه ارتن تسميت الوان غادي غير كذا يتما اوريعد وين يسماني كرا اسم ايوي سلتيا ايسن از معصين تروان زيا دوان يسمني كرا يسمي تروان سيغي سلاغيكا اي حاول التغيير هادو يجي حتى كرا المشكل دوان المسلمان تروان سيتما كرا يسم وريعدل يحاول التغيير الثاني هذه الرسول صلى الله عليه وسلم يلا عداد يسمون الصحابه رضوان الله تعالى عليهم ما يغير كرا يسمى حزم الناس الرسول صلى الله عليه وسلم لا بل انت سهل كرا يسمى الرسول صلى الله عليه وسلم يسمى يسيب بس مثلا حارب إن كان الرسول صلى الله عليه وسلم يسمى كرا يسم يفولكين زد الحسن زد يعني اسم كاتو يقيس الا باس التغيير الى الاحسن باش سكاو من القيامه باش تحتكي من البررة بآبائهم مزيان سماني تزوج أمي وهي مجوسية ثم سماني جعلان ثم لم يحفظني ولو آية من كتاب الله لا حول ولا قوة إلا بالله يعني دا غنوش كاس نقطة دايتما وحق رباريت بغاية القلب إكتين أورت الله كران يميل لغوري الله كرانيان يحفظ القرآن إكتين أوري الله كرانيان أوري رضا الميدن أدوري لي الطالب غوغل سلعة إلى نس أتحاول الميدن تحافظ نفسه لديا نطلبها غلو أسرانسن باش تنكر من ربي تبارك وتعالى أتحاول الميدن على الأقل اللي غور يحفظ القرآن كله أي يحفظ لا غالبية القرآن يغدب بعد يحفظ غالميك أش كدي تنظر أي مال واقع الغلال زيد كليا أي دور غير غدوار نص العقل مرة نسوليا في يحفظ القرآن غير الجلاد أنتيني غير ديت ما يزديويك لو قلت لي زعما يقص طلات واهلي ملي تسكمت
لوقت لا سخيت البورطابل نيغد كرا الصباط 4000 نيغد لوقت لي سخيت كرا الجاكيطه المليح نيغد كرا السروال الجيل نيغد لوقت لي زيد سخيت الطابليت باش يتلعب وهي يتما انغي كاد هانوري عدل هاني غور الصغريتي داروا لي كيما يكن القران هاني معصين سنتيت الي تعجب كرانيا اللي سول تروان سم الزيك نسول اللي حاول هذا سني الصغري ميك واخا غير الحمدو واخا قول والله اي الناس كتصغرين هاني يا سخير زرات يا تمامني لكم يسولي الا ما استتاوين القران العظيم خاصه غير البوادي ولا نسول غير هاد المدن غير البوادي اللي يدلي حتى ياني يصير ضاع كيسولي لي كرا ديمي القران العظيم يزغي لي يسسن فالقيمه اللي يستحق ايتما وهو راني نفنه ونفرط يلا عدد ميدن ايتما ورسوس حتى مدران ورسوس اننا كيزدروا سوق اللي تنتحيت الصدور تنسكر داسن اللي داسن تفعل داسن ترك داسن باش تبين زعما هذه كلاس لقدام ميدن يزغي كان اين الحال ولكن هو هان غايه لحد نص غدايتما ولكن مره داك دي غما الوقت اللي ميدن يوم القيامه بيدن كله قدام ربي بيدن كله يغرايك سيدي ربي تبارك وتعالى انك يا فلان اش كيد نعم سيدي ربينو ما هي غاين يسسكني ربي تبارك وتعالى ينتاج النور ان الرسول صلى الله عليه وسلم ضوءه اضواء من ضوء الشمس راك تيسس علاش اشكون اللي كيحفظ القران تيجان النور يوم القيامه تنيرسان الوالدين ويلي يحفظ القران يتما زرات مرة داوني تفوك تدغيل اللي نسمو قول اسمش كدير الكيس ديال 149 مليون و600 الف كيلومتر الزرع مش كفا ديال كيما الدونس 8 دقيقه ديال كيما اكل الزرع يخيط لا 40 درجه ماني كانت كاع نتمتات يزيد لي يختي نتقرب ماني كرايق النور نص هنا هي يتمتاج لي السلسله ربي تبارك وتعالى اسكا يوم القيامه يولي محفظ تروانس القران هان يضرع عذاب تيفوت الناس الضواد انت فوقت زرت الخيرات اللي راه سي في سيدي ربي تبارك وتعالى غاية النافره داونيني غاية ما لا اتيني غوغيونيني غاود حتى كندي الله يرحم والدين اشتغلات ستروانون او تستختروانون باش ادونيين تروا يصحن هان الصلاح لله الفلوس هان الصلاح لله الجاه هان الصلاح لله سكر المنصب الا ايتما الصلاح ادهين ترولي اني تقربني ربي تبارك وتعالى لي سني ميك القران لي سني ميك الدين نسن اشكو هان اربع العلوم الا علم رافع وعلم نافع وعلم ساطع وعلم واضع لعلم الرافع متجنيتما لعلم الدين لعلم القران لعلم اللي سيكي من سيدي ربي تبارك وتعالى او يختعلمتي تروان كيكات هن انا ذاك يناس يوم القيامه لا خيال نمانتي ويتصدر سيدي ربي اكوني ورتحتاج كوني سكر سلاتيات سكرت المسائلات وان دي سكرن وان يعني وان يسن طلاني تاني كرا مغاتي فولكين يسعلم شي شويه يتالوانس يسمى يسن اولي فولكين يستمر في كان يحاول يسكر كان المشروع ما تيجان ماشي المشروع الدنيا تحفظ انت الوانس القران وان يفان ايتما انه يفرط كرانيات غنختي يحاول يتدرج باش دريجي إما عصين تلوانس اشكون إما عصين تلوا زدي مع سنيت الوالدين نضال برب داغي يوافق سكول ما يجي الخير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.